مرة أخرى في هذا النهار قرية أخرى وسرقة تاريخ غريبة جدا وفظيعة جدا. حقيقة لي ساعتين بلف مش عارف من وين أبدأ. حبيت أبدأ من القرية، قرية بيت نتيف، قرية الصغيرة الوابعة اللي كانت جنب خربة التنور، كانت جنب ديربان، كانت جنب هالقرى الصغيرة الوابعة في منطقة سهل ديربان. الشجر اللوز لازال موجود، الصبر هو السمة الظاهرة. الربيع بلش يطلع ببيت نتيف يا اخوان، الربيع بلش يطلع. اهل بيت نتيف معهم فرصة اخيرة لمشاهدة قريتهم. الصبر زي ما انتم شايفينه هي قدام السيارة، هذا الصبر اللي ضايل من بيت نتيف. بس احنا اللي بقولكم اياه لأهل بيت نتيف، لحقوا بلدكم، تفرجوا عليها، لأن هالبلد اليوم تتحول إلى عملية سرقة هائلة. طبعا بتقول أبو خالد ما هي مسروقة من 72، صح، 72 سنة مسروقة، ولكن اليوم يد دائرة الآثار هي اللي عم تسرق لكم البلد. أنا شوية بتجيب لازم أطلع. هذه بواقي البيوت، بواقي التين، شايفين هذه البلد، هاي طريق البلد اللي كانت بعيدة حوالي كيلو عن طريق بيت لحم وديربان وعرطوف. وهذه الطرق كل هاي التلال اللي جنبنا هي بيوت مهدومة. زي ما انتم شايفين الربيع كيف، والاشواك بلشت تطلع على بواقي الحيطان. هاي بواقي البيوت، بواقي الحيطان. انا المشوار ضروري عشان تفهموا شو القصد من المشوار. هاي الصبر طبعا من هون جنوبا بيت جبرين، شمالا صرعة وديربان، شرقا أراضي بيت لحم وبيت جالة. وهذا الصبر هو صبر القرية اللي اليوم في عم بتحول لعملية سرقة هائلة، سرقة فظيعة جدا. هان كانت البلد اللي كان شكلها زي النجمة، كل جهة في البيوت. هاي بواقي البيوت اللي انتم شايفينها، كله مهدوم، كله مدمر. ولكن اليوم دائرة الآثار هي الخطر الرئيسي حتى على ما تبقى. اليوم عم ببنوا فيها مدينة بيت شيمش للمتدينين اليهود. والمتدينين اليهود بقول لك أهم شيء ما يكونش في قبور، ما يكونش في قبور يهود احنا بنبني عليها، بس قبور مسلمين معلش، قبور المسلمين كلها انفتحت. شايفين هذا الصبر، بس ما يكونش عليها قبور يهود. اما قبور المسلمين كلها فتحت عن بكرة ابيها، العظام اتجمعت بكياس وانضبط، ولا هي بينات. يمكن بكره يقولوا لك هاي اعظام للحاخامات تبعونهم. هذا المنظر اللي انا بدي تشوفوه. هذه بيت نتيف اليوم صارت مدينة بيت شيمش. انا بدي اطلع فوق عشان اعملكم مطل على بيت نتيف من وراء ومن قدام. اليوم دائرة الاثار تفتح عمالها بيت نتيف بكل صخرة، بكل حجر، بكل زاوية. دقيقة بس انزل. اليوم هذا الاتجاه اللي احنا امامنا هو اتجاه القدس. اليوم بيت نتيف تتحول للجزء الجنوبي من مستعمرة بيت شيمش اللي عم تاكل الاخضر واليابس. اليوم بيت نتيف عشرات الفرق الاثرية زي ما انتم شايفين،
هاي في احدى الفرق، وكل الطريقة اللي بوريكم اياه. هذه الفرق الاثرية بتبحث عن اثار، بتبحث عن اثار الرومانية البيزنطية، بتبحث عن قصة انه هذا التل وبيت نتيف كانت من زمن الاول لليهود، يعني بدهم كمان مش القديم والجديد والتاريخ كله. هاي البلد الخضار الربيع اللي احنا كنا عنده هلا. الشارع هذا الشارع راح يصير رئيسي، على اليمين وعلى الشمال راح يتحول لمستوطنة بيت شيمش. طلعوا انتوا كيف الصخر والتلال البيوت، هذه البيوت اللي كانت بيت نتيف. اليوم يا اخوان اللي بيحب يتذكرها او يتذكر بواقيها قبل ما تضيع يجي يزورها. هذه المستوطنة اللي اكلتها بيت شيمش، مستوطنة كلها بأيدي عمالنا اللي بدهم ياكلوا عيش وبيعرفوش انه هذه قرية عربية اصيلة، اهلها موجودين وناسها موجودين، ولكن عم بتضيع ضياع مش طبيعي. انا اللي استغربته من عدد فرق دائرة الاثار، طبعا هون احنا دائرة الاثار الفلسطينية زمن الانجليز عملت عدة مرات بحث عن اثار، لانه معروف انه التل هذا كله هو جزء من الحضارة الرومانية اللي كانت بين الجبل والواد والسهل الساحل الفلسطيني. أجدود أشكلهم أمامكم، طبعا الضباب يمكن مانع، الشمال القدس، طبعا بيت نتيف قرية من قضاء الخليل، وهذه جبال الخليل يمكن الشمس معرضتكم. ولكن يا أهل بيت نتيف يا شعبنا، هذه قرية عم تنسرق، وبنسرق أرضها وبنسرق تاريخها. كل جزء في تاريخها عم بتزور. كل مقابر المسلمين اللي لقوها تعبت في السكيت، اتعبت وانتهت. بيت نتيف بتقولكم يسعد مساكم. اللي بحب يراقب معي انزولي كمان أهلا وسهلا. هذا الفيلم شوية طويل، بس هذا الفيلم حقيقة أنا قديش فترة طويلة ما شفت السرقة، لا القصة الفلسطينية قد السرقة اللي هون عم بتصير. هذه سرقة تاريخ أكثر منها سرقة أرض. طبعا منطقة زي ما انتم شايفين هي للمستوطنين المتدينين، فهي مدينة متدينين، وهذه من أصعب المستوطنين اللي بيعتبروا هذه الأرض أبا عن جد هي إلهم. طبعا إذا دائرة الآثار أثبتت إنه أي شيء أي جزء هون ثبت إلهم، ممكن مش بعيد تصير مدينة مقدسة. زي ما انتم شايفين كوام البيوت، هاي الكوام البيوت واضحة جدا، كلها كوام وأقواس ومقابر. طبعا أنا هاي نازل، شايفين دائرة الآثار على يميننا، مش واحد مش اثنين مش 10 مش 50 اللي عم بيشتغلوا، قوة كبيرة جدا. طبعا زي ما انتم شايفين برضو على الشمال كمان دائرة الآثار شغالة وجرافاتنا شغالة، والبيوت طلعوا المغارة. هاي مغارة قبور مسلمين زي ما هي انزاحت ونضبط. الجبل هذا زي ما انتم شايفين كل حجر بحجره مسح، كل حجر بحجره اتنظف. فتشوا عن قصة، عن حكاية، عن قصة تلمودية في الآخر ممكن استعمالها في إثبات حقوق للآخرين للأغيار. وأهل بيت نتيف اللي مهجرين في الدول العربية في بيت لحم في بيت جالة ممنوعين يوصلوا على أرضهم. شايفين هان كمان بحث آثار. طبعا
طبعا أنا في منطقة حاليا للآثار عادة صعب إنك أنت تخش فيها وتصور أو تسأل، ولكن أخوكم أبو خالد من ساعتين بحاول إنه يخش. شايفين هذه كمان آثار. الشجرة هاي يا أهل بيت نتيف إلا بتذكروها، بس تذكروا إنها انسرقت، واللي سرقها المتدينين، واللي بغير تاريخها وقصتها هي دولة الاستعمار. مسي عليكم، بنقولكم إن شاء الله يكون هالفيديو صرخة لأهالي البلد إنهم يعرفوا بلدهم قبل ما تنتهي عن الوجود كليا. يسعد مساكم.